صباح الخير على حبايب القلب. اليوم صحيت من وقت والجو يجنن، فقلت خلي اروح الفرع اسوي ski. اشوفكم على خير فوق. تونا بلشنا، بسم الله. طبعا يذوب الثلج هواية يعني، فأتوقع هذا آخر أسبوع. ونزلت من أول السياج اللي هو هذاك، okay، وهسه صعدت بالثاني. بعد هذا التلسياج اطلع وين؟ على المزار. بعد المزار ماكو وياي على النقطة. طبعا الموضوع ما بيه تقريبا الثلج خلاص بعد ما ينلعب بيه ابد، لانه صار كله مي يعلق بالسكيات، فصار هنا ال skiing صعب كلش. شوف رجلنا وين دا تنزل. خلص الموسم. I think اخر طلعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهيك نكون خلصنا مشوارنا بفرية. اتوقع خلاص بعد ما اطلع هاي اخر طلعه، لانه الثلج صار بيه مي وصعب واحد صار يسوي ski، يعني يعلق بالسكيات، فما صارت ونسة خلاص. Thank you فرية على هذا ال season الناري، صرت professional بيه. نشوفكم على خير عيوني. فوق واحد، اضرب اضرب. طلعت الاكل.